بلاد مليون ونص شهيد، بلاد مليون ونص بوال، تفو. اه، هذا هو المغربي اللي بغاو يبيعوه لابستين. 200 الف j'aime في الفيديو. هو غير charger القلوبه في هذا الفيديو، ما نلعبوش خاسرين. داير الجماجم نتاع جدودكم كتدخلوا تشوفوهم ب 20 اورو في فرنسا. و normalement من البداية تاع الفيديو لدروك راكو شميتوا الريحة اللي انا شميتها. 106. وما قذف ما والو. مرانا تبان لك راجل من برانا مرا. هيا ها عندك، قلنا لهم اخرجوا لنا شجعانكم، اخرجوا لنا غلمانهم، وكنت نقارع لها كاع مانيش مخلوع. متوقع هم شغل هذا الشبل من ذاك الاسد الاطلسي. عاش الملك. شوفي هذا، شوف الزيت، شوفي هذا السطر هذا في الاقتصاد نتاع بلادك. وهذه الكلمة هذه فيها الاقتصاد تاع بلادك. يا المونينيكس. اما الاقتصاد تاع بلادي راه مقاري في الحدود. المغاربة كي يتنرفوا يلونوا الخريطه، الجزائريين كي يتنرفوا يدوا morceau تراب من المغرب. و abonner باش ما تراطيش، جاي الفيديو الزوج.